بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين كبرات أحواتي أحاتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنهم بقار أستمهرنا ناي فقهي ننويح جزي نزاربولو زلنا رب سبحانه وتعالى وفقنا እቲ ኣብ ሰላት ክኸውን ዘለዎ ቅድሚ ሰላት ኩሉ ርኢና ከምኡ ውን ሎሚ ካብቲ ኣገዳሲ ዝኾነ ከምኡ ውን ሓደ እዋን ኣብ መንገዲ ኣብ ንጓዓዘሉ ይኹን ወይ ኣብ ዝኾነ ቦታ ተኣኪብና እቲ ልሙድ ዝኾነ ኢማም ናይ መስጊድ ኣብዚ ህልወሉ ግዜ ውን ክኸውን እንከሎ ኢማም ከመይ ኣገባብ ክጥቀም ኣለዎ ኣብቲ ዝሓለፈ ኢማም ዝኸውን እንታይ ዓይነት ምዃኑ ገሊጽና ነርና ቁርኣን ድሓፈዘ ከምኡ ድማኒ ማለት ኣብ ቁርኣን ድሓፈዙ ውን ማዕረ እንተደኣ ኮይኖምን እቲ ኣፍቃህ ብዛዕባ ፍቅሂ ናይ ሰላት ዝፈልጥ ውን ቀዳምነት ከም ዘለዎ ከምኡ ውን ኣብኡ ውን ማዕረ እንተደኣ ኮይኖም ድማኒ ኣብ ሂጅራ ቀዳማይ ዝኾነ ኢልና ከምኡ ውን ኪበር ሲን ዕድመ ዕብይ ዝበለ ክኸውን እንከሎ እቲ ድበለፀ እዩ ዝብል ኣብቲ ድሓለፈ ርኢና ነርና ሎሚ ኢማም ኮይንካ ኣብ ተስግደሉ ግዜ እቲ ኢማም ኣብ ሱና ዝመፀ ከመይ ኣገባብ እዩ ዝኸውን ኣብ ማእከሎም ድኸውን ወይ ናብ የማን ድዩ ንዝብል ኣሱና ተቀዱመ ልኢማም ዓለ ልማእሙሚን እምበኣረይ እቲ ሱና ካብቲ ተግባር ናይ ረሱል ዓለይሂ ሰላቱ ወሰላም ከምኡ ሰሓበት ነቢይ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ከምኡ ታቢዒን ድተመሓላለፈ ኢማም ቀዲሙ ቅድሚቶም ማእሙሚን ተኸቲሎሞ ዘለው ቀዲሙ ሓደ ስጉምቲ ዝኸውን ቶም ብድሕሪኡ ዘለው ስጁድ ክገብርሉ ዝኽእሉ ቦታ ገዲፉ ካብኡ ቀድም ኢሉ ክሰግድ ዘለዎ ኢማም فيقفون خلف الإمام إذا كانوا اثنين انت دا سلسة سبات اللو خينومين كم آتاق بابا مالتيو تي إمام نقد بيتي حلف توم كل التدماني بدحري تخونو مالتيوم لأنه صلى الله عليه وسلم كان إذا قام إلى الصلاة تقدم وقام أصحابه خلفه النبي عليه الصلاة والسلام كسكدوا من كله نقد بيتي حلفو نيروم توم صحابة دماني بدحريو يخونو نيروم ولمسلم أبي داود أن جابرا وجبارا وقف أحدهما عن يمينه والآخر عن يساره فأخذ بأيديهما حتى أقامهما خلفه حد أوان كلت سبات متيوم بيمانومن بتسقامومن تطو مسولو النبي عليه الصلاة والسلام بإيدهم سحباب بيلهم نعوم بدحريهم جيرهم نسهم قدمهم أب قدمت كوينهم أسكيدهم مالتهم ولقول أنس لما صلى بهم النبي صلى الله عليه وسلم في البيت ثم يؤم رسول الله صلى الله عليه وسلم ونقوم خلفه فيصلي بنا النبي عليه الصلاة والسلام كسكودنا كلو نقدميتي حالفو نيروم نحنا دماني بدحريهم نخون نيرنا يبل ويقف الرجل الواحد عن يمين الإمام محاذيا له كلت سبات انتدأ خوينوم جن حد إمام اتحاد دماني مأموم تختيل وزسجد انتدأ خوينوم جن تي إمام بيمان وجن خون بيمانو دماني تي مأموم يخون مالتيو لأنه صلى الله عليه وسلم أدار ابن عباس وجابرا إلى يمينه لما وقف عن يساره ابن عباس رسول الله سجودن كله مجيء بدحريهم كسجدلو بتسقامهم مسكون النبي عليه الصلاة والسلام ملي سمو نبي يمان أزيرهم مالتهم كم وين جابر دم حد وان مجيء بتسقامنا رسول تطو مسبله نبي يمانهم أحلفهم إذن كلت سبات انتدأ خوينهم دسوقدو زلو بإمام بيمان وغن نايتي إمام كوينو يسجد التمأموم مالتيو ويصيح الوقوف
وقوف الإمام وسط المأمومين حدا جزيون تسجدوا بوتا صبيب انتدأ خوينو إمام نقدميت انتدأ حليفو توم بدحريت زلو بوتا زي أقلوم انتدأ خوينون أما أكل كخون يخيلي مالتيو ويصح وقوف الإمام وسط المأمومين لأن ابن مسعود صلى بين علقمة والأسود وقال هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعلكم قبر رسول يوم يبل لكن يكون ذلك مقيدا بحال الضرورة الضرورة أبتشجرلو جزء تجزان ترى سبب زبالة خوينو تسجدلو زلخا ويونا من قدي بأو حدا بوتا بتحكا طهارة زلاتا بوتا رخيبكا زي أبزي أنسجدينا مسبلكا بدحريو تابوتان ترادي تأكل ترى خوينا تي إمامين مستم مأمومين أبت مسرع كأتو يخيلوا مالتي في حال الضرورة أبد لا يزخون ويكون الأفضل هو الوقوف خلف الإمام تي مأموم كاني نإمام تختيلو دسجد له بدحري إمام كخونن كله كلا جزازي تزبلت أي مالتيو كمون وتكون النساء خلف صفوف الرجال سبوت هانستن تدأ خوينهم دسجدو زلو إمام أبقدميتالو بدحريو سبوت يخونو بدحريهم دماني أنستي يخونا مالتين لحديث أنس سفت أو سفت أنا أو سفت أنا واليتيم وراءه والعجوز من ورائنا أنن حدا يتيم نيرون بدحر رسول تطويلنا تا سبيت دماني بدحرينا خوينا بالمالتيو نعم ازيوتي أقباب ناي إمام أبيناي بوتا إزخوون نزبل مالتيو طيب كابتي مسائل ما يتحمله الإمام عن المأموم إمام كوينو دسجد طبعا حلافنة اللو دخونا يكون قدلت انتدأ غيرو إمام ناي كلاتهم يدسكم زلو مأموم كوينو دسجد دلو ني إمام تختيل دسجد دلو ولا كو قيل قدلت الترخبه ناي إمام صحيح انتدأ خوينا كمتنا إماميو تي صلاة كازخون الكمالتيو يتحمل الإمام عن المأموم القراءة في الصلاة الجهرية بصلاة الجهرية كم مغرب كم العشاء كم فجر عاولو زقر قالو كيزي إمام ترحي زقر مالتيو لحديث أبي هريرة مرفوعا وإذا قرأ فأنصتوا وإذا قرأ فأنصتوا لهم إمام كسجدون كله عاولون تدعى قريئو كم تناب بجكا زهرن عصرن أبكالي جزي دمسو يسمع بتن قدامت كل تركعة أبتجزيتي فأنصتوا إلهم النبي عليه الصلاة والسلام إمام كقرن كله سق مالت سيني لكا نتزقر أوزلو إخا كتسمع زلكا ولقوله صلى الله عليه وسلم من كان له إمام فقراءته له قراءة له انت دا إمام يقرأ له خوينو اتي قرآن ناي إمام نعخاي أخلال كايو إمامته من كان له إمام فقراءته له قراءة تي إمام زي قرأ زلون لكع مسخاخم تقرأ زل خايو إذن تسيني لك أخاك تسمع زل كمالتي أما في السرية انت دا بالسر كوينو جن كم زهري عصري كومون ابتن كل تركعة نيل عشاء مثلا كل تركعة كتسمعوا خان إمام انت يقرركم دولو تن كل تركعة سرية يدسجدن سورة الفاتحة راح قرر كله فإن الإمام لا يتحمل قراءة الفاتحة عن المأمومين تم مأمومين دماني سورة الفاتحة كقرؤوا اللوم طيب كابتي كنتنقلو زلو سجاداي إمام داس كده كام كله منعو تقتلك انت تسجد لخا خوينكا لا يجوز للمأموم مسابقة إمامه ني إمام مس إمام كتقدادم يبلكان نسون داس كده كان كله قدم كايو كتكيد يبلكان فمن أحرم قبل إمامه لم تنعقد صلاته إمام الله أكبر إلو تكبيرة الإحرام كجبر كله قدم كاي سخا تكبيرة الإحرام تراجر كا صلاة قدم كاي سلازل خابتا صلاة ياتخانا لخا ولا مسوم تسجد كا صلاة كا صحيح قنوع يكوننيو
ምክንያቱ ኣብታ ተክቢረቱል ኢሕራም ስለዝቀድምካ ክትጥንቀቕ ኣለካ ኢማም አላሁ አክበር ምስ በለ ሰላት ክኣቱ ከሎ ንዑ ተኸቲልካ ኢኻ አላሁ አክበር ክትብል ዘለካ لأن شرطه أن يأتي بها بعد إمامه وقد فاته نإمام تختلك كتقبرو زقبأك قدمكايو انت دا أجيرك عبز جزيزي حلفكايو لخا مالتي نتي إمام تا صلاة كنعتي أي تخوننيا وعلى المأموم أن يشرع في أفعال الصلاة بعد إمامه أبتناي صلاة تكبارات ددحر إمامي خاخت كيد دلكا تختلكايو خاخت كيد دلكا لحديث إنما جعل الإمام ليؤتم به النبي عليه الصلاة والسلام انتايلهم إمام تجيرو زلو كوني نعو نخد كتوليو معرئو ويكتقدمو وياتبي كهاب خدونجي زي كونه نعو تختلكا نخد سجديو إنما جعل الإمام ليؤتم به إمامكو إمام تباهيلو إمام كوينو دسجد زلوكو نعو تختلكا نخد سجديو فإذا كبر فكبروا الله أكبر مسبلا مسؤول الله أكبر تبل بدحري تختلك مالتيو وإذا ركع فاركعوا أبركوع انتدأ بجي حدماني ركوع تكبر وإذا قال سمع الله لمن حمده سمع الله لمن حمده قبل كل دماني فقولوا ربنا ولك الحمد وإذا سجد فاسجدوا سجود تجيرو دماني سجود تكبر نعم فإن وافقه فيها أو في السلام كره لمخالفة السنة مسؤول معري أخت كيد السلام عليكم كله مسؤول السلام عليكم تبل الله أكبر معري أخت كيد زي مكروه ولم تفسد صلاته وتا كوفا تبالا شيء تزيبلنا معري أخت كيد مكروه لأنه اجتمع معه في الركن بحادة خيد اللخا إمام أي قبر كايون إمام مالت كقدمك كايد اللو مريحنة اللو وإن سبقه حرم لكن قد بيمكاي خد كيد ما زي حرامي معري خد كيد مكروه كتقدمه دماني حرامي لقوله صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تايلم لا تسبقوني بالركوع ولا بالسجود ولا بالقيام أب ركوع يكون أب سجود يكون أب قيام يكون أي تقدمني إلى النبي عليه الصلاة والسلام والنهي يقتضي التحريم النبي عليه الصلاة والسلام تدا حد نجر تدا عزيزهم قدن مالتيو تدا أخل كيلوم دما حرام مالتيو ولذلك نإمام قدمو زخيد تدا أخوينو نسأل الله السلامة والعافية كابتي محرم زخونه كواداء وعيد اللو مالتي متنققت اللو المسألة كابت مسائل إمام ويدماني كابت مسائل كفل الدلو أحكام متفرقة في الإمامة والجماعة أبناء إمام يقول كوم دماني مس جماعة خوين دسجد كفلتو زلو نقرات انتا رأى تباهلو استحباب قراءة أو استحباب قرب أولي الأحلام والنهى من الإمام توم سبع علمي كم دمان عبيز بولو هدأت زلوهم زيهم تختيلهم أبتك سفني إمام بدحري كون اللوم مخنيات النبي عليه الصلاة والسلام أب حديث الذي أخرجه مسلم تايلهم ليليني منكم أولو الأحلام والنهى ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم إلهم نعي إمام كوينة أبدس كدولو جزي أتوم علم زلوهم ويدماني أتوم عقالات يبزبهالو نسوم يكتلوني إلهم أولي الأحلام والنهى مالت هدأت رقعت زلوهم سبات مالتيو كل جزء بز صلاة زي إمام تايقات ما يتفلت إني خامن الباش تخون يكون مرسع تقات مو تذكره ويون أقات أم خوينو مخالي سئن ندحريت كمل سيخيل أحد كابتهم مأمومين دلوين حالفهم كسكودو سلازخولو أولي
الأحلام والنهى زخونو يكتلوني إلى النبي عليه الصلاة والسلام ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم بدحريو كم أمدا أمسلو توم فلتت زلهم نقدمت كحلفو اللهم مالتيو عقالات هدأت زلهم عبيز بولو سبات زياتهم كخونو اللهم مالتيو مخنياتو نتاسلات نتي إمام كوينو دسجد دلو كتكولو سلازكولو مالتيو دا أمبر كل أبسلات كوينو دسجد أب حدا مسرعي دسجد عابين اشتين كومون هافت دلون هافت زيبولون جريسكا زمميلن كلهم عبيد لله كلهم باروتنا يربيهم كلاتهم جنبارهم عم مريت أمبيركا سبحان ربي الأعلى كان ربي تعزموليو انت خونجن أب إمام كوينو دحريو زلوجن توم فلتت زلو نتاسلات كتكوا زقولو زخونه يكون قدلت كركبون كله كحبورو زقولو تخوينهم ازيتي زبلت مالتيو كم وين كابتي مش جماعة خوينو دسجد سب زيادة كقدادم الله أبسف الأول كون تدحري إمام دلوكو نتي إمام زتوكو قال نجار تتبهاله أبتقدم يمسرع جن أبو خين كان خسجد إزي بلجاء الله مالتيو يستحب للمأمومين أن يتقدموا إلى الصف الأول ويحرصوا عليه ويحذروا من التأخر قدميتن كله ندحريت كتكيدي بالكان ندحريت مخاد إزي متنقطع له مالتي بشرعي كل جزء ناب قدميت كتكيد نقدميت كتجواي أبسف الأول نختأتو دخانه يكون فرجة زقودله نجار وانت دعلو نابو خيد كا كتملؤه أبو بتسف ختأتو زيادة أجري إزلوه ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام تايلهم تقدموا فأتموا بي وليأتم بكم من بعدكم لا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله لهم يعني تقدموا لهم تقدمي تقراربوا نفتي إمام قدسك أبتسف الأول نابو ختك أدادم لك فأتموا بي أو فأتموا بي أنا جد قبرون ما نعي تختلكم سجوديكم وليأتم بكم تم بدحركم دلون نعحاتكم دار أيون قدم طبعا زي حجي زلو مايكروفون كله دبت حيكون النيرو بتقدم الدلو سمعوه تم دحريت زلو نع عمري أم دماني يختلوا النيرو مالتهم في الله حابي مسكت كون كله تم بدحريت زلو نتم قدم زلو أمزري النيرو مالتهم ولذلك لا يزال قوم يتأخرون حتى يؤخرهم الله قال سبات الله كل زي دحريت راح يكونوا رب دماني دحريت يسدهم مالتهم من قددها ميتزادلي أبسف الأول نختأتو زقود لسف انت دعا له خوينو حدا سب كم قليلو انت دعا وطيو أبقى آتي خادماني تسف ناتكا ملوك خونا له لو يعلم الناس لما النبي عليه الصلاة والسلام سباتسي تزفلتو نيرم ما في النداء والصف الأول ازي دتوع زلو الله أكبر يلو دئذن كومو دماني أبتي سف الأول زلو أجرون عبيتون سبات تزفلتون نيرم ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا تقايم مموتوا نيرم كهذا بعجام قبوروا نيرم أني مستبهالوا نيرم مالتهم مغنياتو تقدم يسفي بزوح أجر يوزلوه أما النساء فيستحب أن يكون في الصفوف المتأخرة تدعت مسجد نخلو سبوتنا نستنزلوه تدع خوينو تدحريت مجرش دلوا نسني بالصخاباب تقدمي دلوا كل غزي دحر الى اندسجدا نسيتي بلصتنا يدق نستيو دماني خير صفوف الرجال اولها الهم تزبلص اب مسرعنا يسلات زخون اتم اب قدم نسبوت تقدميتي الى النبي عليه الصلاه والسلام خير صفوف الرجال أولها نسبوت التقدامة يتدبلت إلهم وشرها آخرها تزخف أدماني تدحري الدليلهم وخير صفوف النساء آخرها تدبلت أن يعني استدماء تدحري الدلوا وشرها أولها تزخف أدماء تقدميت قدم زبلت مالتيو إذن كل جزء نايدك نستيو بتدحريت بتنامج أرش هذا اللو
بفلاي انت دقا كم عابي حدا مسجد مخلاخالي زيبولو انت دقا خوينو ابتدحريت تسجدا نسنتن دبلت عين يبلو النبي عليه الصلاة والسلام كمو دماني اب صلاة الجماعة تسوية الصفوف والتراصي فيها صلاة كسجدن كلها تصفوف ناتكا تمسرعكا بحنسب حدن قدمت حدن دحري دوص زي كونه كلاتكا مالت سرعت دلو زي قبط تخزبلك خون كله اسوي تزبلص مالتي تسوية الصفوف وسد الفرج زخونه يكون مونغو كفات انت دالو خوينو كتقارارب وي دمان بدحري زلو مصيو كمالو ازيتي كون زلو واتمام الصف الاول فالاول تقدامي مسرع ملو مسمله اخانا بكالاي دمصو ابتخالاي صف زخون بر تي قدامي صف غودولون كله كالاي صف كجمر يبل كان كالاي مسرع اي كون يقول انت داني اتقدامي صفوف يخا كتملؤ دلكا واتمام الصف الاول فالاول يستحب للامام ان يأمر بتسوية الصفوف امام كونو دسجد دماني كتنقق علو كتنبيه وين كغبرلو مالو اتي صف تمسرع بملؤ نخحزو وسد الفرج كومو دماني كلتات دلو دماني كملؤو ازي كحبرو مالو تي امام كونو دسجد مالتي سد الفرج قبل الدخول في الصلاة لفعله صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قدمي اب صلاة تكبيرة مقبارهم قدمي تكبيرة الإحرام يريقوهم نيروم كوموين صف الأول كملؤو دماني يحبروهم نيروم نعم وعن أنس رضي الله عنه قال أقيمت صلاة إقامات غيرو فأقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول عليه الصلاة والسلام نبانا قصهم غيرهم بوجهه فقال أقيموا صفوفكم تسفناتاتكم صبوق غيركم ملؤوئكم وتراصوا فإني أراكم من وراء ظهري النبي عليه الصلاة والسلام أنا بدحري يريئكم إلمهم هذا من نبوة النبي عليه الصلاة والسلام ولذلك سووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة بلو من رمزي أبروات مسلم زلا مالتيو اتي ملو غيركا قداماي صف مليكا امنغو قدلت زي بلو كلاتكا بحاد خوينكا اب حنت مسرع كتكون كتدلادلهم كلها ازي كابتي تمام ناي صلاتي كابت ملؤنت ناي صلاتي يبلو النبي عليه الصلاة والسلام سلازي ازي ناي صلاة الجماعة كومبوين ابت ناي صفوف زملكت اقداسي زخونيو كل غزيون كنمهارون كنفلطون زلنايو ورب سبحانه وتعالى نتي ملؤ زخوني اقباب تتقمنا ابقد مربي تطوك نبل رب يحجزنا واسأل الله عز وجل ان يوفقنا لما فيه الخير والصلاح وصلى الله وسلم على نبينا محمد